أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأول بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخلاق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو العليم البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور الحكيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.